قصيدة مرثية في صاحب السمو الملكي الأمير المقدم طيار ركن طلال بن عبد العزيز بن بندر بن عبد العزيز آل سعود رحمة الله عليه. القضاء والقدر ما في شك ولا جدال، والصبر واجب ومكتوب نجر الصابرين. كل من يصبر على ما كتب ربي وقال إننا لله وإنا له من الراجعين. عاضها الله بكرم لا يضيع ولا يزال، من فضل ربي لنا صابرين ومكرمين، والبقاء لله حنا مرددنا الزوال. نقضي الوقت المحدد وعنها راحلين، دربنا مع درب من قال رحنا يا بلال. سنة الله في عباده وحنا خابرين. عظم الله أجر عبد العزيز أبو طلال في طلال، يعوضها الله بصبره واليقين. ارحمه يا مالك الملك يا منشى الخيال، والحقه يا واسع المغفرة بالصالحين. وعظم الله أجر عمان واخوان وخوال، خفف الأحزان عنهم يا رب العالمين. يا إله تجبر الكسر تعطي من يسال، خفف الأحزان عن أسرته والوالدين، والعزا منا لسلمان من مبدأ المجال. عظم الله أجركم يا إمام المسلمين، العزاء لأهل الشرف والوفاء في كل حال. الولي العهد والخالد اللي فاقدين النادر اللي على رؤوس الجبال أمركم ومهمته بين قلب وبين عين. ان بغيتوا لليمن وان بغيتوا للشمال، ما يقول الا عن امرك وسم. وجاهزين فوق شهب جهزت للوازم والقتال، جاهزه ومجهزه جاهزه للمعتدين. بين الارض وبين زرق السما الهنج توال، والمحاجي والملاجي تخليها طحين. قال هذا الفال الاول ويقفاها العقال، كان ما تكفيه ضربه يصك بضربتين. دون حد المملكة ننفعل فينا انفعال، دون هالأبطال بالمال والعمر الثمين. عظم الله أجركم يا محقق الأمال، وعظم الله أجرنا في كل مواطنين، وعظم الله أجركم يا زملاه من العيال. احملوا ذكراه معكم على طول السنين.